السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أعلمكم على طريقة تجميع النفط، طريقة سهلة جدا طبعا، ما تاخذ من عندكم بس الوقت شوي تاخذه يعني، والطريقة سهلة جدا سهلة. مثل ما تشوفون النفط عندي max، ظليت أسوي خنزير اللي هو ال hog وأدعم بال clan. الطريقة هي بس تصعد كؤوسك، بس تصعد الكؤوس. أنا بقالي بس تقريبا 101 كاس وأوصل الماستر. ليش صعد كؤوسك؟ أولا يعني تضرب البيت وتطلع، ينطيك البونص اللي هي هاي البونص، ينطيك 300 نفط أسود أو الأكسير أسود، وينطيك 65,000 أكسير وذهب، يعني تقريبا 3 بيوت 4 بيوت تتحصل لك هيجي 1000 وشوية من النفط الأسود. وحضر دائما وياها صاعقة، راح أراويكم شلون الهجومات. طبعا بالنسبة للهجومات اللي عليك تصير، شوفوا ما تشوفون كلها 100% ماخذين علي، لأن هجومات max. فأنا خليت البيت برا، طبعا طورت بيت level 8، خليت البيت برا حتى أقل عدد من الكؤوس ياخذه. هذه عندي shield، شوفوا الهجوم هذا. شوفوا النفط ايش قد عنده. امشي تجهز لك 3 صاعقة حتى تضرب بيها خزان النفط، وتقدر هم توصل للماستر حتى يعطوك 1000 جوهرة، وهم انت تستفاد منها. مثل ما تشوفون 1225، طبعا يعتبر عدد قليل بالنسبة للي أخذته أنا. يعني الملك كان level 1 قبل أسبوع، حاليا صار level 5. شوف ما موجودة، يعني هاجم هواي. هاي 700 بس، هاي 150. كنت هاجم هجومات ماخذ بالقليل 2500 2600 نفط. طبعا دير بالكم تجمعوا على واحد بيت مالته level 10 وقريب من الجدار، يعني تكون يمه تسلا اللي هي مثل هاي بس level max. يعني هاي ما اعتقد تقدر لها، تدمرك، وانا اكثر من مرة اخسر كؤوس بيها. شوفوا هجوماتهم، هذا اقل هجوم هاجمين علي بيشوفوا. ما تشوفونه ماستر هو، بس الماستر الثالث يعني نازله كؤوس لل 1300 1400، العفو 2300 أو 2400. ما شاء الله قصفني قصف. إن شاء الله استفاديتوا من هاي الخطوة، وإن شاء الله أشوف الجميع قد جمعوا نفط قد ما يريدون. وشكرا أخوكم فيصل العراقي.